فوالا دونك تاب اللي لافير تخدمت وكل عم بالهم بصح كل قاعدين يضرقوا على هذاك ميرس حسين باش ما يثبتش باللي هو المجرم ولا. خرجت من هذيك لاصال وحبيت نزيد نشوف طراش النائب العام باش نقول له غير باش نلاقي عيني مع عينه برك باش يعرف باللي راه مجرم. وهذا النائب العام نذكركم باللي في 97 جاز كانت قناة واحد سال كانال سيتي كانال تاع الجزائر لو ام تي في وتثبت يعني وقال لهم وشهد وقال لهم باسم العدالة هضر باسم العدالة قال لهم باللي الانتخابات التشريعية تاع لي ديبوتي نزيهة ونظيفة وكل ما يلزم. الوغ كي جا بوتفليقة قال لهم غير نزيهة وغير نظيفة وكل شيء مخدوم اللي نزاد لو بيبي موستاشو. هيا ما عليناش مانيش سي با لوبجي دو ما ديسكسيون اليوم باسكو جوغي دوطر اوكازيون ان شاء الله ونحكيو في امور خلاف ان شاء الله. اليوم سي القضيه تاع العداله باسكو لهنا سا دوفيان الواحد l'État il s'accommode d'adultération, c'est de l'adultération. حاشاكم وحاشا قدركم اللي تولد الطفل غير شرعي باسكو لهنا غير شرعي لهنا دار الفساد راهي ولدت طفل غير شرعي. مشيت دار العداله تاع قسنطينه المجلس كبير بناتو فرنسا. طلعت الرابع شكون ولا الثالث ايطاج هكذا كاين اسكالي اسكارغو الجماعه تساعد فيها. خرجت وانا طلعت نستنى في النائب العام ما كانش في المكتب نتاعو بقيت نتم الى تي 1h30 ولا 14 فات يعني وقت الغداء وكل ما يلزم. كي خرجوا من الصاله تاع هذا الكحل هذا كي خرجوا منها ايبا سيتي لي زاكوراد لي زومباساد. الميمون لافوكا تاعي كان معاهم يسلموا وكل شيء بيسك الفرج الاخر لو بريزيدون دو لا شامبر الكحل هذا il a confirmé la relax يعني براءات تامه يعني للجميع ما تبعوهم ما كان حتى شي يعني تسمى يعني طلق سراحهم بكل. وليت انا هو المجرم كي طلبت حقي. ها يا سيدي معليش كنت نشوف فيهم من الفوق واحد ما شافني بيسك سي تري غران واحد ما شافني باللي شفتهم هكذاك. رجعت ليه العشيه جي ريكوبيري مون دوكيمون ما هضرت له والو ما قلت له رامبورسيني ما قلت له والو خاطر ما هو كان ديجا بريزيدون كوميسيون ديسيبلين تاع لي زافوكا. هو راهو شخصيه خاطر ماني قدمت انا شكوى من بعد الانور هذاك لو بريزيدون لو باتوني نتاع لي زافوكا واستدعانا في زوج و il avait de la vapeur on sentait que شعره مكشرد هذاك خارج منه الدخان ابو زح. قال لي دوك اون فا فير ان بي في وكل شيء بصح ما عاودش ذاك لو باتوني ما عاودش استدعاني. قال لي جو في تو كونفوكي مي لا بلو في بالكش يعني يا دوطخ انترفيرونس مي لو باتوني او مازال باتوني تاع قسنطينه جوسكا بريزون مازال il est toujours bâtonnier mais il m'a plus convoqué مازالش عيط لي خلاص. واش نقول لكم يا جماعه الخير واش دير هادو هما قلت لكم هادو هما il pousse les gens au dernier retranchement. علاه خلق الارهاب او الارهاب هو خلق من هاد الشيء هذا. ها سي تو كي فيرتيليز هذاك لو تيرو تاع التيروريزم هذاك لو تيرو هذاك هادو هما اللي هادو هما السبب. هذه تسمى حقرة ريبوبليكان. elle pousse les gens à faire des trucs inconcevables. الجزائر راهي دولة عظيمة يا خوبات الجزائر راهي عظيمة. كيفاش نتوما يا دي مينابل كيما نتوما تحكموا بين الناس وتدخلوا الناس للحبس وكذاش وتقدروا دير ربي ان شاء الله في مستقبلكم بكل كيما راكم يا مجرمين. المفيد جاز القضاء هذاك واش ندير ما عندي ما ندير. رحت جي اشتي اون باج دو بوبليسيتي في ليبرتي كان هذاك لورد دو لوديونس هذه تاع الكحل هذه البروكورور جينيرال ادجوان يقولوا له مريم مش كمال
قال لهم طبقوا القانون. طبقوا القانون، سيتي سون ريكيزيتوار، يعني سكي لافي روكي سيتي طبقوا القانون. مالوروزمون بكل كيما راهم ils m'ont tous épargné un procès en diffamation ولا dénonciation calomnieuse. واحد ما حب يتبعني وقال هذا السيد هذا النوية راه تعدى فينا ولا، ويقدروا بيسكيزون يو لا ريلاكس يقدروا يتبعوني بالشرعة ويدخلوني للحبس انا، بيسك انا تهمتهم في الباطل، واحد ما دارها بيرسون لا في. نروح هذاك المحامي تاعي هذا قلت لكم رحت جاي تريكوبيري الواحد، راهم عيطوا لهم هاد لي تراتر، هاد لي زافوكا تراتر، عيطوا لهم لي زافوكا نوار. لي زافوكا نوار، ميمون محمد العربي سي ان افوكا نوار. هاي دركا بنته محاميه ثانيه معاه ومرته قاضيه، وبصح هذا ميمون محمد العربي سي ان افوكا نوار، سي ان تريتر. هيا معليش. J'ai acheté une page de publicité, Journal Liberté du 31 janvier 1999. ما عنديش وسيلة خلاف وما عنديش كل اللي يدخلني للصحافة باش ندير لارتيكل. شريت une publicité وكتبت le 31 janvier 99 وتهمت نوميمون بالاسم ميلس حسين d'être avocat de Constantine, d'être l'auteur, rédacteur, scripteur du faux au milieu et place et contrefacteur de signature. يا أعجوبة يا ربي، يا أعجوبة يا ربي. واش درت؟ رحت شريت لي جورنو تاع هذاك ليبرتي هذاك، وديت جو كروا 5 ولا 10 اكزومبلار، جو مغابيل با اكزاكتومون، ومديتهم لو غريفي اون شاف قرا كمال تاع قسنطينة، وقلت له هاك ماذا بيك وزعهم واعطيهم له ليه واعطي لرئيس المجلس اكسيتيرا النائب العام. ها قلت له هادو من عندي انا، جون في كادو. واحد ما تبعني بور ديفاماسيون ولا، داروا كل طفا ودو وضربوا النح كانه شي ما صار. المفيد كسرت شرع ورحت رحت المحكمه العليا. المحكمه العليا اون الجيري سي لا فوا دو غاراج. La voie de garage, parce qu'il faut attendre 2 ou 3 ans pour que la justice suprême se prononce. Malheureusement, il y a beaucoup de jeux. C'est la mallette qui te dit le feliz ou تروح تقضي أمورك. خاطر ما اونتر طون رحت لهذاك المجلس الدستوري، رحت سيدي الكونساي كونستيتيسيونيل وقلت له واش هي العدالة؟ مخي الدستور يحمي المواطن من الاعتداء تاع الخدات وكذا. و لا بيرسون كي ما روسي سي فري سيتي دون ان كادر، واش نقول لكم يعني سي لا بريزيدونس لو كونساي كونستيتيسيونيل، يعني سي تري ايتوفي سي كذا غران لوكس. هذه حاجه خلاف ثاني نحكيو عليها في الموضوع خلاف. و قال لي سي il m'a orienté vers une avocate تما d'Alger, madame شلوش بالقاسم, que je remercie, où elle a fait ce qu'elle devait faire. Malheureusement, il y a beaucoup d'interférences ou qu'il y a un drame en jeu, ou ma قدرتش دير والو مسكينة. Elle était dans la commission avec تاع إسعاد ربراب هذاك الله يرحمه مات، اللي كلفوا بوتفليقة باش يدير زعما ان كونط روندو يدير الواحد. خاطر ملي خلقت انا نسمع غير لي ريفورم اون جوستيس داو الصوار اللي خلق ربي كل داتها العداله، وما كانش هي فينالمون سيتي بازيك يعني كوم تروك لا ديونتولوجي ليتيك. من هنا ربي عزرينو قبل ما تعطيه انت منصب كيما هذاك مسؤول عليه انت. او كاين لو ديكري هذاك تاع 89 وين وزير العدل هو المسؤول على الشيء هذا. il est responsable du contrôle de هاد لي ماجسترا هادو. خاطر ما هما كان جوسكا بريزون انا راني شتو لي ريسبونسابل، ما كانش واحد اللي ما شتوش. انا قلت لكم يا جماعه الخير ما كانش واحد ما شتو. العقل ما يتقبلوش، شي يضحك وشي يبكي والله العظيم، غير شي اللي ما تصوروش في عقلكم. المفيد رحت القضيه المحكمه العليا. دوك نعطيكم الرقم نتاعها.